سلمى بتسأل: أنا حامل ونحيفة جدا، وزني 43 كيلو. بسأل حضرتك، هي النحافة خطر على الجنين؟ أكتر سؤال بتسأله وأكتر جملة بزعل منها كل يوم إن كل حالات النحافة بقى عندها عقدة إن هي تاخد دواء يعالج النحافة، وبتأذي نفسها وبتأذي الجنين. الموضوع بمنتهى البساطة إن حضرتك عندك نقص في الفيتامينات اللي هقولها دي: حديد وحمض الفوليك وفيتامين سي، كالسيوم ومغنيسيوم وسيلينيوم وفيتامين دي، أوميجا 3، فيتامين بي من بي 1 لحد بي 12. البي كومبلكس عموما فيها مشكله، فحضرتك عندك دوخه وصداع وزغلله وخمول واجهاد وارهاق. عظمك وعضلاتك وشعرك وضوافرك واسنانك ونفسيتك محتاجين يتظبطوا. كتله عضليه ضعيفه جدا جدا جدا، فانت داخله حمل او حصل حمل وانت عندك نقص في كل الفيتامينات. فمش من المنطق ان يكون ده اللي امن على الحمل والعلاج هو اللي خطر. العلاج هو اللي امن واللي انت فيه هو اللي خطر. عشان كده يا سلمى هعمل لك 3 فيديوهات ب3 روشتات لحالات النحافه. هنقسمهم روشتة لعلاج النحافة: الجزء الأول لأول 3 شهور، والجزء الثاني لل3 شهور التانيين، والجزء الثالث لل3 شهور الأخر. وكمان هنعمل فيديو للمرضعات. استنوهم في الفيديوهات الجاية، وكل الحوامل يكتبوا لنا رأيهم في الكومنتات.